عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني اموركم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم مزيانه تمام، الصحة والعافية. فيديو جديد، نهار جديد اختي. ايوا اليوم اختي حنا خلا ولدي في ازا. ايوا اختي اليوم نضنا قلنا غادي كنا نشوفوا السير فيما مشاك الله. مشيت باش نجيب البنات كما قلت لكم. صبحنا اختي اليوم غادي نفطروا اختي في سوق الحد، غنفطروا بالشفنج وغنتقطع خضيره وغناكل، نجيب شوية ديال الكبده ونجيب اختي ونشنشطها، ياك هادشي اختكم لا الصابحه. حتى تمينا غاديين قالنا شنو، واش نمشيو اختي لسوق الحد ولا نقلبوها لكازا؟ قلنا اختي اللهم نقلبوها اختي لكازا، نقلبوها لكازا. داكشي ما كان قلبنا اختي، واحد مولاي السوق يا اختي دخلنا له، ما نقول لكمش ديك العطريه اختي كي كتشهي، كي ريحتها فنه وكي ديك الشيء مقاد ومتهول. سمحوا لي اختي على التصوير، ولكن مع شاده اسامة وشاده متقله ما صورتش مزيان اختي. واحد السوق يا اختي ما نتوما مالي الخير، واحد البيجامات ما نقول لكمش ديال الفريع رخاصين، بحال هاد الزرقاء هادي، الزرقاء ديالها 50 درهم، تعط الله واش هذيك تاع 50 درهم، فوقيه حتى ديالهم ديال 50 درهم. غنصاوب لك ادم. ايوا هادشي ما كان البنات. ايوا كما شفتوا الشهيله من كل فن طرب، الشهيله التقاشر، سليبات، السوتيانات، البيجامات، كلشي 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 كلشي، التونيات، حوايج الدراري. ايوا هنا سالينا ديك القضية الاولى راني درتها اختي في الطوموبيل، وهذه التالية اللي عاودت رجعت للقريعه. كنت خديت شي حاجة من كراج علال ورجعت اختي للقريعه عند هاد السيدة، ديما كيعجبني عندها الطون، كيحمقني عندها الطون، عندها واحد الطون خطير. ايوا هي هذيك هادشي ما كان. رجع عندها اختي كلينا، ايوا كلينا ضحكنا لعبنا نشطنا، راكم عارفين يعني الخرجه اللي كيكون بنادم خارج ضحك لاعب راه كتكون واعرة، ما نقول لكمش. ايوا صافي هنا وقفنا كنشوفوا قنيات، كنشوفوا تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. كاين شي حيوانات اللي هما بحال دابا انا مولفه قنيه كنشوفها هي العادية اللي كتكون كتباع ولا اللي كتكون كتجري في الغابة، ولا هذه تبارك الله ما شاء الله سبحان الله العظيم، والشفران وعينيها حوته. ايوا صافي هي هذيك. تمينا جايين خدينا البعود دغيا طاب، حطيت حاشاك تحت رجليا وكنحيد انا، حيت ملي كنكون لابسه السبرديله كنكون شاده الطريق ولا شي حاجة كنحيدها، حيت رجلي انا كيتنفخوا ما نقدرش انني رجلي يبقاو منفوخين. ايوا داكشي ما كان جاب الله بعدا الحال ما مشماش. تصوروا جيت للصخيرات وما جبتش l'écran ديالي، ساليتو نسيتو في الدار، قلت لكم ساليتو نسيتو في الدار وما نقدرش انا نمشي. ايوا ما نقول لكمش حنا راجعين بحالاتنا، شوفوا الدنيا تبارك الله ما شاء الله، كازا تصلحات ولات زوينة بزاف. ايوا البنات كما قلت لكم كازا غزاله تبارك الله ما شاء الله، كتبغي اختي الفلوس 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 الفلوس. اختي الا مشيتي لكازا سير اختي بجيبك عامر، الصراحة ما غاداش تندمي، لان داكشي اللي غادا تشريه ما غاديش تندمي عليه، كلشي رخيص كلشي رخيص اختي. اللي حطيتي على يدك غادي تهزها وغادا تشريها والله العظيم وعلى ضمانتي. انا بالخصوص انا بعدا كتحمقني كازا حتى لاقصى درجه، وملي كنمشي اختي كنخسر فيها الفلوس وما كيبقاش اختي فيا الحال بصفة نهائية، ما كيبقاش فيا الحال الصراحة الله. ايوا الحباب الزينين هانتوما كنصور لكم، حنا راه هبطنا النفق ديال الموحدين باش غادي نخرجوا على مسجد الحسن الثاني. ايوا هانتوما كما كتشوفوا مع ال rétroviseur شوية مضبب، ما باينش اختي مزيان، استغفر الله العظيم ما باينش مزيان. صوروا راني ما عنديش فين توصل ليا هذاك التمر شي ساندويتش ولدي. ايوا هذا مسجد الحسن الثاني صورته لكم، حنا déjà مشينا له و déjà اختي تسالينا فيه ودرنا وكلشي، وثاني هذه ثالث مرة كنمشيو ليه. ايوا شفتوا كي داير الدنيا غزاله والله العظيم، وخريجه فنه مع الحباب، كتضحكي تتنشطي تدي فولاي. تمينا غادي نختي بان ليا الليمون والو، قفت ناخذ حيت الليمون انا ما عنديش، ووصل الليمون حتى ل 15 درهم 260 حدانا. هذا لقيتو داير له اختي 3 دراهم 90، يعني 4 دراهم. خديت جات 85 درهم اللي جات، عطيتها له اختي نديه معايا. انا كنبغي الليمون وليداتي كيبغيو الليمون اختي ندي، لان دابا المدرسة كندير لهم عصير طبيعي كيديو معاهم. انا في الدار كيعجبني مع الخوخ مع الخوخ. كما قلت لكم البنات نشارك معكم شنو الصراحة شريت اختي هذا Head and Shoulders، وخديت كلير، لان كاين وانا كنغسل مكاداميا كنغسل بها. وهادو الدراري خديت هادوك د l'énergie كيعجبوني انا نشربهم. الدراري خداو هاد اللعيبات ماشي مارشميلو، هاريبو. هاريبو كيحماقوا عليهم. ناري واحد الزيتون خديت ما نقول لكمش. هاد الصنداله هادي دايرة لهم 15 درهم خديتها. خداو هذيك القليه، خداو هاد بيمو هذا، وهاد بيمو انا اصلا كناخذ لهم pack mais هما كيعجبو، خداو هادي زوينة دايرة بحال بونغوس ملي كنا كناخذو في الصغر. هاد les feutres خداوهم. شوفوا الزيتون تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. شوفوا الزيتونه قداش ناري تجي في الطاجين اختي. راني اختي ريوغي طاحو كندير المونتاج وريوغي طاحو. صافي خديت الفلفله هذيك الحارة، خديت شوية من هنا شوية من هنا. ايوا خديت هادشي هذا الزيتون 55 درهم. هاد شوية ماشي زعما شي حاجة. ايوا صافي خديت واحد الطابليه ديالي ديال امها سالت لي واحد الملابس الداخليين ما بغيتش نشارك، ما يعني ما يمكنش اني نشاركهم معاكم حشومه. ايوا صافي هادشي حبيباتي ما خديت الصراحة. خديت واحد الريحة عاد تفكرتها، واحد الريحة ديال العرق غزاله الناس اختي اللي هادي زوينة زوينة. وهاد فا انا كنخلطها مع واحد l'arôme عندي، كنخلطها اختي وكنديرها في الدار، كنديرها كنرش بها كتعطي واحد الريحة زوينة. اللي دخل كيقول لي هاد الريحة منين جايبها. صافي وخديت بومبو كتعجبني للدراري déjà هما واخده لهم الرواح ديالهم، ولكن كنزيد بومبو. وهذا اختي هو الليمون اللي خديت. هانتوما شفتوا كي داير. ونتمنى اختي الفيديو ينال اعجابكم، تابوناو عند اختكم باش يوصلكم كل جديد، وبسلام عليكم.